معاشر الحجيج الميامين، تنعمون في هذا اليوم السعيد المبارك بنفحات الابتهاج والسرور والإلفة والحضور والتزاور والاغتباط والأنس والنشاط، وذلك فضل الله عليكم ورحمته. ولكن لا يحملنا ذلك على تناسي مآسي إخواننا المستضعفين وأحبتنا المكلومين في فلسطين وأكناف المسجد الأقصى المبارك، حيث يعانون الحصار والدمار والتشريد والتقتيل والطغيان والتنكيل، ولا نشكو إلا لله أوصابنا، والله حسبنا فيما أصابنا. فسود النوائب لطالما أسفرت عن نيل الأماني والرغائب، والخطب الجلل بريد لأزكى الأمل بإذن الله عز وجل. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. فيا أحبتنا، بحبل الله اعتصموا وبالعزيز استنصروا، تنصروا وتستبصروا وأبشروا وأملوا. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله؟ ألا إن نصر الله قريب، ألا إن نصر الله قريب، ألا إن نصر الله قريب. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا.